خوتي والله غير pour زعما باش اللي مازال ما découvراش الرغيس شحال يقعر بالضحك، مازال ما découvra والو. مت شتاري l'action، مازالني نضحك خاوتي، اقسم بالله، parce que ما كي تعرفوا شخصيا البنادم هذا اللي تضحك صح. ماشي problème، c'est que رغيس كي تلاقى مع اسحاق شريكهم بيديروا واحد les lives، اقسم بالله ما وليتش نطلع، وليت ندير live هكا ونريح. Jamais imaginيت روحي راح نشوف live تاع ساعة هاد الزوج. تحت قد قد رغيس. ضحكت خوتي والله غير pour زعما باش اللي مازال ما découvراش الرغيس شحال يقعر بالضحك، مازال ما découvra والو. مت شتاري l'action، مازالني نضحك خاوتي، اقسم بالله، parce que ما كي تعرفوا شخصيا البنادم هذا اللي تضحك صح.